نشدت لكم بنشدها مرة ثانية إن شاء الله يضبط. رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على محمد. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله. قلب بالحق تعلق وبغار حراء تألق، يبكي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأشرق. اقرأ اقرأ يا محمد، السلام عليك يا. هذه رهيبة بتعجبك، خليني أسمعك إياها. الله أكبر والمحبة من الله، باعث الشوق كله للذي يملك بكل العمر روحي ويضم جروحي. لحن مرة مستهلك حقة محمد الغزالي، هو اللي مش أنشدها بحفل مرة. للذي يملك بكل العمر روحي. الله أكبر والمحبة من الله، باعث الشوق كله للذي يملك بك. يا أخي أنت العرب عندك كثيرة يا أخي، ما تحس إنه هذا شيء. أمي العرب، شوف العرب فن خطير على فكرة. أنا ما كثر من العرب، بس صوتي أحيانا في عرب، بس عربك حادة مرة، على هذا اللي أقصده. هذه عرب خفيفة. هذه شوية أثقل. في عرب كده تيجي في لو في يوم كان الحمل عليك رحلت إلى بحار العالم. تعال تقول تنشد لي واحدة واحدة، خلينا نشوف ايش الكلمات اللي عندك بسرعة أعرفها أنا. خلينا نعرف الفقير بالصادق طيب الحياة. أيوة حلو. تقولها أنت بالإنجليزي كمان؟ يس. طيب حلو. حبك لنا مساء الخير نجمة أهلنا وسهلا ومدى الخطايا رايبة تختار تقول الله يطلع عني. هذه مع بعض يعني. قلب أسراف الضياع بعد تعسر ريحة البلاد يابا وأنو ينسى. هذه تكمل هذه. طيب حمامي اللي دي من على القاع بين الباني. الله لما رنا هذا موال هذه. اي انت فنمت سلام علينا ضالك عندنا حبيب المصطفى انت الامين عيديني الى احد. هذه رهيبه. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع فز جبل الندم والفوت يا مغرب. هذه اللي خبطت فيها اليوم والله، جبت العيد. نشوفني قفلت بصراحه. غريب ومركبي حيران في بحر، غريب ومركبي حيران في بحر الدمع والأحزان. غريب ومركبي حيران في بحر الدمع والأحزان. ربنا الهادي الودود فضله ملء. عارف قصدك الحتة هذه؟ وشو؟ يا أخي في علشان هذا من اليوم الليالينا ما بقى شيء. ما انا هذا ورائي من اليوم اللي بالليالينا ما بتعرف. اوكي